السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة اثاث ثقة، من قناة اثاث ثقة. خوتي كما عودناكم، اثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا عادت chambre بيلا deux خوتنا، يعني للمحل اثاث ثقة، وهذا الشيء نتوما راكم راح تستفادوا منه. خوتنا اضربوا فيها المحا، دوك نوصفوها لكم. بعد ما لاحظتوا اللمحه تاعها خاوتنا، راكم تشوفوا في design تاعها، فيها تحتوي على 3 portes coulissantes منزلقه كما نقولوا حنايا خوتي. عندكم فيها les deux miroirs في البرونز، فيهم les LED لداخل خوتي. عندكم ال panneau، الباب نتاع ال milieu تاعها جاي panneau خوتنا اللي فيه ال motif كيف كيف يشعل ب les LED خوتنا. عندكم فيها 3 spots الفوق، تفضلوا معنا خوتي، فيها 3 spots بزاف شابين خوتي، تحفة ما شاء الله خوتنا. finition خوتنا ما نحكي لكمش، يعني très très bien finie خوتي. encadrement تاعها كاع en bois rouge خاوتنا. هذا الشكل الخارجي تاعها خاوتي. نروحو الشكل الداخلي تاعها خاوتنا. من الداخل فيها quatre étagères plus 5 دفات خاوتنا كيما راكم تلاحظوا فيها، يعني finition finie ما شاء الله. نروحو ال milieu تاعها خاوتنا. ال milieu تاعها كيما راكم تلاحظوا خاوتي فيه la tringle، يعني تحفة ما شاء الله خاوتنا. مع اليمين خاوتنا واش كاين على اليسار؟ كاين على اليمين quatre étagères plus 5 دفات خاوتي، يعني تحفة ما شاء الله خاوتنا. نروحوا le lit تاعها خاوتنا. Le lit تاعها في 1.60 sur 1.90، متر 60 على متر 90 خاوتنا. Petit dossier تاعو خاوتنا capitonnage l'anti-tache، l'encadrement تاعها كاع capitonnage l'anti-tache خاوتنا. ال grand dossier تاعها خاوتنا كيما راكم تلاحظوا فيه، زدنا لكم التاج هذا من الفوق، فيها les LED في ال milieu خاوتي. هذا le lit تاعها. نروحوا la table de nuit تاعها خاوتنا، درنا لكم un spot الفوق خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، قاعدة زجاجيه خاوتنا في ال bronze. ال motif هذا يا خاوتنا اللي يجي في tiroir تاعها من داخل fini خاوتنا، finition تاعها ما شاء الله. هذه la table de nuit تاعها خاوتي. نروحوا la coiffeuse ديالها. La coiffeuse ديالها خاوتنا، المراة الجزائرية تحب coiffeuse كيما راكم تشوفوا فيها deux tiroirs plus deux portes style bureau خاوتي كيما راكم تشوفوا. عندكم فيها 3 carreaux يعني برونز. نروحوا ال miroir تاعها خاوتنا مخدومة ب l'incisure كيما راكم تشوفوا لهنا. ال motif هذا درناه لكم من الفوق خاوتي باش يجي متناسق مع le lit، مع شابو تاع le lit تاعها خاوتنا. وان شاء الله تكون عجبتكم خاوتي هاد la chambre. نروحوا لداخل خاوتنا، finition ما نحكي لكمش خاوتنا، على حسب الذوق ديالكم ما شاء الله. داخل fini خاوتي، واش كاين على اليمين كاين على اليسار، tiroir plus porte خوتنا. La chambre بيلا deux هادي السعر تاعها 15 مليون و800 خوتنا، مع النقل والتركيب 58 ولاية خوتنا. ما عليكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا. و le pack راكم تعرفوا خوتي، ال pack des 30 اللي فيه matelas des 30 و sommier coffré و porte-manteau و بوف وزوج مخايد ومسند خوتنا. ما عليكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتي. وشكرا على المتابعة، وان شاء الله ما نكونوش ثقال عليكم. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم خوتي. نوريكم النظرة الليلية تاعها تحفة ما شاء الله خاوتنا. Les spots تاعها الذي يشعل في المرايا كيما راكم تشوفوا ما شاء الله خاوتنا. خاوتنا اللي عجبتو هاد la chambre ما عليه غير بالاتصال خاوتنا، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. وما تنساوش خاوتنا les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتي. سلام، يوم سعيد.